السلام عليكم شباب، تكون بخير. بهذا الفيديو راح نتعلم شلون نسوي الهيدروليك سيستم اللي موجود عندنا بالطرف الصناعي. تفتح بار جديد، دائما لا تنسى الوحدة مليمتر، تبدي ترسم. تختار التوب بلين، ترسم سيركل بدايمتر 34، سوي اكسترود ب140. هسه نرجع نسوي سكتش على هذا السطح، نورمال سيركل بدايمتر 16 واكسترود ب10. إذا تحتاج إن ترسم سيركل ثالثة على السطح بدايمتر 10، تسوي اكسترود ب10 لكن بالطرف المعاكس، يعني تخيل إنه يسوي اكسترود بس على طول هاي الأسطوانة، عفوا اكسترود كات 10. إذا تحتاج إنه ترسم سيركل ثالثة على هذا السطح حتى نسوي اكسترود بس على الأسطوانة الكبيرة، يعني هنا راح تشيل البستم اللي موجود بالهيدروليك سيستم. السيركل راح تكون 16، سوي لك اكسترود كات بالاتجاه المعاكس وتنطيها through all، تنطي صح وتنطي اوكي. هسه تحتاج انه ترسم على هذا السطح سكتش، دائرة سيركل بدايمتر 35، وتحتاج انه ترسم سنتر لاين افقي، تحتاج انه ترسم لاين، دائما تخلي هذا اللاين السنتر مالته يكون ويا السنتر مالتنا الافقي كونسيدينت حتى يكون متناظر، يعني هنا 10 مثلا وهنا 10. طول هذا اللاين الكلي هو 10، والمسافة بين اللاين والسنتر مالتنا 20. هسه تحتاج انه تنقل هذا اللاين نفسه على الطرف الثاني، تقدر ترسمه وتقدر تسوي له ميرور. للسرعة نسوي له ميرور about وتنطي صح. هسه تحتاج انه توصل لاينات، هاي اللاينات لازم تكون مماسية. تختار اللاين وتظل ضغط على الكنترول وتختار السيركل وتنطيه تانجنت مماسي. إذا تحتاج تسوي ترم اوكي، سوي اكسترود للشكل كله ب distance 17،
تنطي اوكي. بس تحتاج ترسم على هذا السطح، تنطي سكتش، تنطي نورمال، ترسم سيركل بدايمتر 5، وديستنس 6، وهاي السيركل تكون نافذة تحتاج ان ترسم سيركل بدايمتر 8، ستروت كات ب5، نفس الشيء يتكرر على الطرف الثاني، تنطي سكتش وتنطي نورمال 2 وترسم السيركل مالتك 8، ستروت كات ب5، نطي صح، ويرسم عندنا الشكل الأول. هسه نبدي نشتغل القطعة الثانية اللي موجودة بالهيدروليك سيستم. تروح على نيو بارت وتنطي، تنسى تحول المليمتر، تروح على توب بلين وتنطي سكتش وتبدي ترسم سيركل دايمتر 5.5، مسافة 22. ترسم سيركل ثانية نفس السنتر بدايمتر 17، هسه تبدي توصل، تروح على ترم، تروح على فيجر تنطي اكسترود بالبلين، ثمنتاش ديستنس، تنطي اوكي. تختار هذا السطح وتنطي سكتش ونورمال، ترسم سيركل بدايمتر 10، وتسوي اكسترود ب120، تنطي اوكي. هسه تبدي نرسم السلندر او الاسطوانة، تروح على توب بلين سكتش ونورمال 2، تبدي من السنتر مالتك ترسم مستطيل، هذا المستطيل طوله 20، والمسافة من 3، وتنطي ريفولف
كملت عندنا القطعة الثانية من الهيدروليك سيستم.